مساء الخير السي الوزير. فيما يتعلق بإصلاح التقاعد، أين وصل يعني المقترح الحكومي في ظل الحديث عن إمكانيات الرفع من سن التقاعد إلى حوالي ما بين 65 حتى 67، ثم كذلك الرفع من نسبة المساهمة؟ أين وصل المقترح؟ أو لا يعني الحكومة أنهت المقترح بشكل كامل أو لا لسبب؟ شكرا. مرحبا سي الوزير. اهلا وسهلا. سي الوزير، السنه التشريعيه تقريبا انتهت. السؤال ديالي حول يعني ما هو تقييمكم اجمالا لعلاقه الحكومه بالبرلمان في هذه السنه التشريعيه؟ شكرا. شكرا لكم على طرح هذه الأسئلة. موضوع التقاعد نبدأ به هو الأول. هناك اجتماع مرتقب مع السيد رئيس الحكومة مع مختلف الشركاء الاجتماعيين. الاجتماع سيكون الهدف منه هو وضع الإطار العام الذي ستتم في ظله مناقشة هذا الموضوع، فبالتالي من السابق لأوانه الحديث عن هذه القضايا التي قمت بإثارتها. الموضوع المتعلق بالحماية الاجتماعية، أولا نبدأ بالمؤسسات اللي تمت المصادقة عليها اليوم. المؤسسات التي تمت المصادقة عليها اليوم هي أولا تأتي في إطار واحد العمل تقوم به الحكومة من أجل في إطار الدولة الاجتماعية. كتعرفوا بأن الحكومة حينما يعني وضعت على طاولة الاشتغال والعمل ديالها موضوع الدولة الاجتماعية، وضعته بشكل شمولي، ووضعته في سياق واضح ومحدد. في أولا توجيهات جلالة الملك حفظه الله، واللي كانت توجيهات واضحة وصريحة ومحددة بأجندة زمنية. فلذلك انخراط الحكومة في هذا الورش هو انخراط مطبوع بهذا التوجيه الملكي، أو لا مؤطر بهذا التوجيه الملكي. لذلك كان من الطبيعي أن الحكومة تبدأ بورش التغطية الصحية، وغادي نقدم معطيات لأنها جات في السؤال، وأيضا بالشق الآخر المرتبط بالدعم الاجتماعي، وغادي نقدم أيضا معطيات حول هذا الموضوع. وشق آخر، هذا الدعم الاجتماعي والتغطية الصحية يهم لي تي ان اس، يعني الأشخاص يعني الغير الأجراء الناشطين في المجتمع، وأيضا واحد حوالي 11 مليون مواطن مغربي اللي كانوا يستفيدون من نظام المساعدة الطبية الرميد وتحولوا إلى نظام آمو التضامن. فكان طبيعي جدا أنه الحكومة تبدأ بهذه الفئات هذه. ثم هناك اشتغال ثاني على مستوى اللي ثمر نتائج مهمة جدا في واحد الفضاء الذي أصبح فضاء مؤسساتيا، هو الفضاء الحوار الاجتماعي، عبر حوار اجتماعي صريح جاد مع الفرقاء الاجتماعيين، واللي أعطى نتائج مهمة جدا ذكرت بها غير ما مرة في هذه الندوة الصحفية. إن على مستوى الكلفة المالية اللي غادي يوصل لها في متم السنة المقبلة اللي هي غتوصل حوالي 47 مليار درهم، لكن أيضا هناك إمكانيات وآفاق مهمة جدا أتاحها على مستوى مختلف المكتسبات ولا الخدمات اللي كتعطيها المؤسسات الاجتماعية. قبل من هذه المؤسسات اللي صادق عليها اليوم مجلس الحكومة الثلاث، وغادي نتكلم عليها بتفصيل، هناك تجاوب قامت به الحكومة مع مبادرة برلمانية عبر مقترح قانون تقدمت به بعض النقابات على مستوى مجلس المستشارين، يروم إحداث مؤسسة أعمال اجتماعية للقطاعات الحكومية التي لم تكن تضم الموظفين ديالها ما كانوش ينضوون تحت لواء مؤسسة للأعمال الاجتماعية، حوالي 10 القطاعات. فهذا القانون دخل حيز التطبيق، وفئات مهمة جدا من الموظفين سوف تستفيد من هذا، بمعنى أن هذا الانخراط ديال الحكومة في كل ما هو اجتماعي وفي كل ما هو يعني يعطي بعض الخدمات الجديدة للموظفين بشكل خاص، تنخرط فيه الحكومة بشكل تلقائي. طيب الآن
ذكرت في شي ندوه صحفيه سابقه بالورش ديال العداله بال11 القانون التي اصدرتها هذه الحكومه وعملت على اخراجها بلا ما نعاود نذكر بها، لان هناك انخراط قوي في هذا الورش الذي يحظى باهتمام كبير من طرف جلاله الملك. اليوم القوانين الثلاث كتهم ثلاثه ديال المؤسسات: مؤسسه اعمال اجتماعيه لفائده موظفي قطاع العدل، مؤسسه اعمال اجتماعيه لفائده القضاة وموظفي السلطه القضائيه، ومؤسسه اعمال اجتماعيه جديده لفائده الموظفين ديال المندوبيه العامه لاداره السجون واعاده الادماج. بالنسبه للقانون الاول الذي يهم موظفي قطاع العدل، سيتم تغيير الاسم، لأن الاسم السابق كانت مؤسسة واحدة تنضوي تحتها مختلف هذه الفئات. سوف يتم تغيير هذا الاسم ليصبح المؤسسة المحمدية للأعمال الاجتماعية لموظفي وزارة العدل. طبعا عندها خدمات مهمة جدا سوف تقدمها لمنخرطيها ولموظفيها فيما يتعلق بالاتفاقيات مع المؤسسات المالية، القروض، السكن، التمدرس، الترفيه إلى غيرها. وطبعا القانون يوضح مجموعة من الضوابط التنظيمية والإدارية فيما يخص تدبير هذه المؤسسة. المؤسسة الثانية يتعلق بإحداث وتنظيم مؤسسة محمد السادس للأعمال الاجتماعية لقضاة وموظفي السلطة القضائية، على اعتبار أن السلطة القضائية هي سلطة مستقلة عن السلطتين التنفيذية والتشريعية. وطبعا هذا القانون فيه طبعا مجموعة، فيه أهداف وأيضا فيه مجموعة من الإمكانيات وآليات الحكمة، وأيضا مختلف الخدمات التي سيستفيد منها هؤلاء هؤلاء المستفيدين. بخصوص المؤسسة الثالثة، ستكون مؤسسة خاصة بموظفي المندوبية العامة لإدارة للسجون وإعادة الإدماج. طبعا هذه المؤسسة سوف تكون حتى هي تضم هذه الفئة من الموظفين نظرا للمهام ديالهم، نظرا للظروف التي يشتغلوا فيها. بالتالي سوف يتم عزلها أو لا تقسيم هذه يعني تخصيص لكل فئة معينة مؤسسة خاصة نظرا لاختلافها عن المؤسسات الأخرى. وأنا تكلمت على مختلف يعني المستجدات الواردة في هذه النصوص الثلاث. دابا الآن بخصوص الأرقام المتعلقة بالحماية الاجتماعية. الحماية الاجتماعية كيف ما قلت هي جات في واحد الإطار اللي فيه توجيه ملكي واضح، وأيضا نظرا للانتظارات الكبيرة اللي كانت على مستوى المجتمع. فاللي نقدر نأكد عليه هو أنه الحكومة انخرطت وحرصت على تجاوز التأخر الذي تمت مراكمته سابقا، حيث عملت على تنزيل هذا الإصلاح الطموح منذ السنة الأولى من ولايتها، حيث نجحت في ضمان استفادة الأشخاص غير القادرين على أداء واجبات الاشتراك، كنتكلم على أمو-تضامن، عبر نظام أمو-تضامن، وذلك من خلال المصادقة على القانون 27/22 والمراسم التطبيقية ديالو، وهو ما مكن من فتح الباب أمام حوالي 11 مواطن مؤمن بما فيهم ذوي الحقوق ابتداء من فاتح دجنبر 2022. وبذلك بات بإمكان هذه الفئة أنها تستفد من نفس سلة العلاجات اللي كاينه عند المستفيدين من النظام ديال لا سي ان اس اس عموما، ولكن المجانيه في الولوجي للاستشفاء العمومي. والى حدود يونيو المنصرم تمت معالجه اكثر من 734 الف ملف تكفل صحي. هنا يظهر الالتزام القوي للحكومه. على مستوى ارجاع المصاريف تم وضع ما يزيد عن 12 مليون ملف استرجاع لنفقات العلاج. هذا كيوضح واحد القضيه اساسيه، هو انه اليوم المواطنين عندهم الثقه في هذه المنظومه ولا في هذا النظام الصحي الجديد. المبالغ المصروفه من اجل التعويضات الخاصه بنظام أمو-تضامن بلغت او تجاوزت كلفات تناهي 17 مليار درهم الى حدود مارس المنصرم. وحتى على مستوى يعني المصروفات اللي كانوا كيصرفوا على مستوى اقتناء الادويه، كتظهر بانه ارتفع عدد يعني ما يخصصه كل فرد من اجل اقتناء الادويه، ارتفع تقريبا بواحد 25%. معناه بان هذا النظام ديال التغطيه الصحيه اللي راه جلاله الملك عطى امكانيات اكبر للولوج الى العلاج والاستشفاء
لهذه الفئات. وصلت الحكومة بنفس الجدية توسيع نطاق التغطية الصحية، فمكنت فئات المهنيين والعمال المستقلين من الاستفادة من هذا الحق عبر إصدار 22 مرسوم تنظيمي في ظرف زمني وجيز. وعلى سبيل تحسين مؤشرات الضمان الاجتماعي قامت الحكومة بإلغاء الديون المستحقة، كتذكروا ذاك القانون، مع الإعفاء لكل للعمال غير الأجراء من الغرامات ومصاريف التحصيل حتى 30 يونيو 2023. هذا الشيء كله تعمل باش نشجعوا هذه الفئة أكثر على الانخراط في هذا النظام. ونتيجة لكل هذه التدابير بلغ عدد المسجلين في النظام، هنا كنتكلموا الآن على الأجراء، على غير الأجراء يعني تينس، بلغ في نظام التأمين الإجباري أزيد من 1.7 مليون شخص إلى حدود بداية يوليوز 2025. ولكي نبدد بعض من يتحدث عن، لأن كاين اللي كيقول راه الحكومة بعض المرات كتكلم على 1.7 مليون وبعض المرات كتكلم على 3.9 مليون. باش نميزوا، حينما نتكلم على 1.7 مليون تنتكلموا على الأشخاص المستفيدين والمسجلين. ملي كنتكلموا على 3.9 كنتكلموا على ذوي الحقوق اللي معهم، الأسر ديالهم، الأبناء ديالهم، الزوجات ديالهم. فملي كنقولوا النظام ديال التي ان اس يستفيدوا منه 3.9 كنقصدوا 3.9 مليون كلهم بما فيهم الأسر والأطفال، يعني الناس كلهم اللي كيستافدوا. ملي كنقولوا 1.7 هما المسجلون، هما العمال غير الأجراء المسجلون. إلى جانب أنه طلقت الحكومة حملة تواصلية واسعة حول هذا الموضوع بخصوص أمو الشامل. هذا أمو الشامل هو الناس اللي كيخلصوا في إطار واحد الوضع، في إطار اختياري جديد. الأرقام المسجلة لغاية 8 يوليوز بلغ عدد المسجلين في هذا النظام 342 ألف. هادو ماشينش الرميد، ماشينش تينس، هادو أشخاص عندهم نظام كيأديو على راسهم. وبخصوص المنح اللي تكلمتيو عليها بما فيها المرتبطة بالمخاطر ديال الطفولة، سواء الشهرية الدعم ولا منحة الولادة ولا المنحة الجزافية، من 28 دجنبر 2023 إلى غاية 8 يوليوز 2025 بلغ ما مجموعه حوالي 34 مليار درهم. إذن بشكل عام هذا الشيء كله تيبين الانخراط القوي للحكومة في هذا الورش، ويبين أيضا أن هذا الوضع أو هذا النظام الجديد أصبح يعني تأخذ بلاصتو في إطار السياسات العمومية اللي كتقوم بها بلادنا. بخصوص عملية مرحبا، عملية مرحبا لهذه السنة طبعا هي كتتم تحت الرئاسة الفعلية لجلالة الملك محمد السادس حفظه الله. وككل سنة يتم تسخير مختلف الإمكانيات المادية واللوجستيكية والتنظيمية لإنجاح هذه العملية، حيث يتم تعبئة مختلف المتدخلين، سواء كانت قطاعات حكومية أو لا كانت مصالح عمومية أو لا أمنية ولا ترابية، وأيضا بمعية مؤسسة محمد الخامس للتضامن. تكلمت على الأرقام اللي تحققت إلى غاية 10 يوليوز. اللي يمكن نعاود نأكد عليه هو أنه هذا الأسبوع اللي رحنا فيه هو يشكل أسبوع الذروة في يعني في عملية الدخول، والتي بدأت منذ الأسبوع الماضي. هذا الأسبوع الماضي وهذا الأسبوع يعتبرون الأسابيع ديال الذروة بدخول أكثر من 67 ألف يوميا، وبلغت أقصاها يوم 14 يوليوز بدخول 68976 فرد يوم. كنتكلم على يوم 14 يوليوز. التوقعات كلها كتأكد بأنه غيستمر هذا الارتفاع إلى يعني طيلة هذا الأسبوع هذا وحتى الأسبوع المقبل. بخصوص أهم الإجراءات المتخذة، أولا هناك تقوية مخطط الملاحة البحرية من خلال تعبئة 29 سفينة و7 شركات للملاحة، 12 خط بحري بين الموانئ المغربية بنظيرتها في إسبانيا، فرنسا وإيطاليا، بطاقة استيعابية إجمالية تناهز 7.3 مليون مسافر و2 مليون عربة بزيادة تبلغ 3%. وفي هذا مقارنة مع السنة الماضية طبعا. تم تعزيز أيضا الطاقة الاستيعابية للعرض الخاص بالنقل الجوي للمسافرين ليناهز 500 ألف مسافر و130 ألف سيارة أسبوعيا. أيضا تقوم السلطات بتأمين الرعاية الطبية والصحية على طول الطرق الرئيسية حوالي 3578 كيلومتر. المؤسسة أعدت مخططا تواصليا مع مختلف المتدخلين توفير الموارد البشرية اللازمة لتأطير عملية العبور خلال الفترة الصيفية. وفيما يخص الأمن
الصحي فإنه يتم اتخاذ مختلف التدابير الصحية المتعلقة بالعملية من خلال استمرار عملية اليقظة على جميع المستويات. تعزيز البنية التحتية واللوجستيكية عموما ديال البنية المينائية والمطارية إلى غيرها بحوالي 530 مليون درهم، موجهة خلال السنوات الأخيرة لتطوير بنية الموانئ في طنجة المتوسط والناظور والحسيمة ومدينة طنجة، خاصة على مستوى تدابير استقبال الركاب وغيرها. دوك كنتكلم 530 مليون درهم خلال السنوات الأخيرة لتطوير بنية الموانئ في طنجة المتوسط والناظور والحسيمة ومدينة طنجة. ترخيص لحوالي 59 شركة طيران للتأمين حوالي 2135 رحلة أسبوعية بين مطارات المملكة و141 مطارا دوليا. تعزيز وضمان السلامة والأمن. من جهة أخرى تم وضع برنامج يهدف إلى تطوير آلية الاستقبال عبر تخصيص 26 مركز للاستقبال، تعبئة موارد بشرية جد هامة على مستوى مختلف، يعني بما فيها الأطقم الطبية حوالي 1200 مشارك. على المستوى القنصلي تمت تعبئة المراكز القنصلية بالخارج خاصة بالمناطق الحدودية، مع تنظيم مداومة يومية تشمل أيام الأعياد والعطل واعتماد خدمات القرب خلال وعملية مرحبا قبل وخلال عملية مرحبا من خلال فتح وكالات قنصلية متنقلة في موانئ العبور. هذا الشيء غيكون من 10 يونيو إلى غاية 5 شتنبر. أيضا تقوم وزارة الشؤون الخارجية والتعاون الإفريقي ومغاربة العالم بفتح مكاتب قنصلية على مستوى موانئ الإركاب لتقديم خدمات قنصلية وإدارية كاملة وإرشادات بشكل مستمر طيلة عملية العبور. خلال الإقامة في المملكة المغربية يتم التعبئة الاستثنائية لمختلف المصالح. إذن هذه الإجراءات كلها الهدف منها هو أنه التعبئة الكاملة من طرف مختلف المتدخلين لتنفيذ التوجيهات الملكية السامية المتعلقة بهذا الموضوع. إذن كنظن تكاليف النقل تكلمت عليها، آلية مرحبا، كلا جاوبت على مختلف الأسئلة. تشريع الحصيلة التشريعية سوف تختتم هذه الدورة التشريعية بعد حوالي تقريبا أسبوع، بعد بضعة أيام، في الغالب نهاية شهر شتنبر. مختلف المعطيات المتوفرة، لأنه من بعد غتكون ندوة صحفية إن شاء الله غنتفقوا على التوقيت اللي غادي نقدموا لكم في هذه المعطيات هذه، لكن كل المؤشرات المتوفرة تؤكد ما يلي. أولا، الحكومة في إطار العلاقات التي تربطها بالسلطة التشريعية قامت بعمل مهم جدا على مستوى أولا التشريع، على مستوى أيضا التفاعل مع مختلف الآليات الرقابية التي يتيحها الدستور للبرلمان، البرلمان بمجلس النواب ومجلس المستشارين. أيضا حرصت الحكومة على أنها تكون حاضرة من أجل مناقشة مختلف القضايا التي يثيرها البرلمان. لكن المستجد والمعطيات غنقدموها على مستوى النسب ديال التجاوب مع الأسئلة الكتابية، على مستوى الحضور في اللجان وعدد الاجتماعات التي انعقدت بمجلس النواب ومجلس المستشارين، الحضور أيضا في الجلسات سواء في السياسة العامة المتعلقة بمراقبة السياسة العامة التي يختص بها السيد رئيس الحكومة، أو مختلف الأسئلة الشفهية التي يجيب عليها أعضاء الحكومة. لكن المستجد المهم جدا واللي دائما الحكومة حريصة على أنها يعني تتفاعل معه بشكل إرادي وتلقائي وإيجابي هو موضوع المبادرة التشريعية البرلمانية، مقترحات القوانين. الحكومة تفاعلت عندنا تقريبا حوالي 400 مقترح. احنا كيف ما كنأكد دائما مستوى التجاوب الإيجابي احنا في حدود النسبة يعني الموصى بها دوليا هي واحد 9%، احنا في هذا كنكونوا حوالي 9%. لكن الحكومة انخرطت بشكل أكبر على مستوى مختلف المؤسسات اللي كاينه خاصة في مجلس النواب على أننا نحضروا في النقاشات ديال مناقشة هذه المقترحات. وانعقدت حوالي 3 ديال الجلسات عمومية، آخرها كانت بالأمس، والحكومة عبرت عن موقفها بخصوص هذه المقترحات والتي أدلى البرلمان بشأنها على يعني أعطى الرأي ديالو بشأنها، والحكومة غتبقى منفتحة. لكن غادي نلقاو وقت حينما تختتم الدورة وتوفر المعطيات ويتم حصرها باش أننا نتقاسموها معكم. شكرا لكم.